تغرمت ببلطي؟ قبل لا، فما اغنية سمعت بلطي وسمعت اسمه فاجابوندو، كنت تعرف فاجابوندو؟ نرجع سنين التالي تجي تعرف نعطيك نكسر فمي يولي وجهه كيف البومه. معناتها بديت ترابي من 2014 كيكا 2013؟ طبعا هذول شويه، non، رابيت الاغنية سجلتها هذول 2012 فازو. 2012. وقتاش تحركت الموزيك؟ بعد في كندا تحركت. كندا. 2022 هذول وقت عملت freestyle. تعرفوا جاتوزو؟ صاحبي سونار. صح؟ صاحبي وخويا وعشيري. جاتوزو بالله بالرسمي؟ ايه، وعز الناس وسيد الرجال، نحبوا ياسر الطفل هذاك. اخوه الكبير صاحبي فارس صاحبي، خوه الوسطاني زاد صاحبي شوي شوف. OK، تعرف تقابلت في كندا، تعرف. صاحبي قلت لك صاحبي صاحبي عجبك صاحبي على الاخر زاد نحبوا برشا زاد طفل سيد الرجال راه جاتوزو. باهي، حكي لك راه تعرف شنو يعمل توا جاتوزو؟ IRL اللي هو live بالتليفون في Kick ويخرج يمشي لتايلاند وكل حاجه يرجع نتاعو. قسما بالله ما نقول. اي ويمشي. اي خصيص راه لوتور مش خصيص احنا جاتوزو العباد ترى فيك يكبر ويتفكر مش خصيص يعطي واحد بنيه راه قبل وراسه يتنطط. وخوه الكبير فارس جاتوزو ضربه في اثنين. واحلف. قسما بالله هو اولاني في المرس مذكره خوه جاتوزو ضربه في اثنين والسوق كيف كيف متواصل بين الزوج فهمت.